السلام عليكم. شوفوا هاد les articles اللي جايبهم لكم، le guide de tout propre، كي شابين. خليكم مع الفيديو فرجة ممتعة. ما تنسوناش غير من اللايك والاشتراك. ريجات هذا تاع السباله. كاين بزاف الناس عندهم في هذيك السباله الطويلة اللي جاية arrondie، تقعد دير لهم la fuite تحتها، تقعد تخرج الماء هنايا تخسر. شا دير؟ تقلع غير هذاك الراس تاع السباله، ما تقلعش كاع السباله، تقلع غير الراس تاع السباله وترومبلاسيها بهذه. هذه تدخل تما وهذا يتزير في السباله. هذه elle est rotative كيما هكذا، كيما راكم تشوفوا، flexible. هذه ما تطوالش، ما تطوالش، ما تخرجش. هذه غير flexible كيما هكا، تقد تهود شوية وتطلع، اما تريقليها كيما تبغي. En même temps فاش هذه شابه؟ هذه كي تدرك في هذه القفله تولي رشاشه، تخرج لك الرشاشه تاع الماء. En même temps كي تردها هنايا تولي سباله عادية. هذه شحال دارت هاد ال gadget؟ دارت 55000، 55000. جبنا تاني le distributeur تاع ال dentifrice. هذا تبلاسي، تحلها هنايا، هذه تنحل هنايا هكذا، تبلاسي dentifrice تاعك هنايا، تبلاسي dentifrice وتعاود تبلعها. هذه تلصق autocollant في الحيط. En même temps معاها تانيك تاع les brosses à dents، باش تعلق les brosses à dents تاعها. زعما حاجة ما شاء الله، تنظم لك la salle de bain علامه. تدرك هنايا وتزير على ال dentifrice غير في la première fois، تزير عليها الفوقه غير باش يخرج la première distribution. هنايا تخرج الاولى. كي تخرج الاولى تولي غير تدمر هنايا ال brosse à dents تاعك، يخرج لك ال dentifrice فيها. زعما حاجة très pratique. هادي شحال دارت هاد ال gadget؟ دارت 60000، 60000. شا جبنا تاني؟ جبنا les roulettes اللي وصيتوني عليهم. هادو les roulettes وصيتوني عليهم auparavant، تاع les placards والخزاني وكاع. ديرهم لتحت، يتبلاصو يا بال vis يا بال autocollant كيما هكا. انا je préfère بال vis، بال vis نبلاصيها، زعما حاجة très solide. تبلاصيها وتجر l'élément تاعك اللي ثقيل، تجره facilement، تسمى يولي ينشر عادي. حاجة ما شاء الله. هذه شحال دارت؟ دارت 39000. هذا مكان للربعه، في ربعه 39000. جبت لكم en même temps le porte-balai. هذا c'est un porte-balai autocollant، حاجة زعما بلا ما تمن لا تقعد لا والو، autocollant فيه زوج حبات ب 21000. هذه تبلاصيها في الحيط، تمسح غاية الحيط تاعك وتلصقها في الحيط، وهذه تكروش عليها. كي تجيب le balai تاعك تبلاصيه directement هنايا، غير تدمر هذه تنحل وتشده، تشد le balai تاعك مع الحيط. زعما حاجة تنظم لك الدار علامه. ديرها في البالكون، ديرها في la cuisine، ديرها في salle de bain، وين تبغي. هادو deux pièces كيما هكذا داروا 21000. جبت لكم en même temps distributeur de savon inox. هذا يرفد 500 مليلتر، ينحل هنايا، يتعمر منا، تعمره منا بال savon liquide تاعك وتبلع. كي تدرك يعطيك le savon تحته وتغسل. زعما حاجة ما شاء الله. شو كي داير، يلصق في الحيط. جبت لكم واحد اخر شوية رخيص عليه، ها هو كي داير. هذا دار 60000 وهذا دار 110000. هذا تاع 60000 كيف كيف، le même principe. تحله هنايا، هذا ال bouchon طلعه، تعمر ال savon liquide تاعك ولا الايزيس ولا كيما تبغي، تقدروا ديروا الايزيس ثاني فيها. كي تدرك هنايا يعطيك le savon liquide منا من هذا ال tuyau. حاجة ما شاء الله. جبنا تانيك le kit salle de bain en céramique، حاجة تحفة كيما راكم تشوفوها، هي حاجة ما شاء الله. هذه kit céramique دار 250 mille. كاين في هذا الموديل، كاين في هذا الموديل كيما راكم تشوفوا. هذا بالسيراميك ماشي plastique، céramique. En même temps جبنا تانيك étagère autocollant. هذه جاية autocollant. هذه دير فيها les shampoings، les gels douche، دير فيها في la cuisine، دير فيها صوالح كيما هكذا. حاجة زعما ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. وفيها autocollant، تلصق autocollant وتقدر ديرها ب les vis كيما تبغي. هذه دارت 50500 دينار. هذا مكان. وجبنا en même temps تانيك porte-serviettes، porte-serviettes mural تانيك autocollant. هذه فيها واحد les crochets تلصقهم في الحيط، وهذه تتكروش عليهم direct، وتخرج فيها ثلاثة تاع les distributeurs. دوك نوريهم، هاي كي دايرة، فيها ثلاثة تاع les supports يخرجوا. هذه واحدة داخله في واحده، تقدر ديرها support واحد، تقدر ديرها ثلاثة تاع les supports كيما هكا تخرج. زعما باغي السرابيت ينشفوا ولا تحلهم وتعلق هنايا وهنايا وهنايا، يتعلقوا ينشفوا، زعما pour l'aération. هذه شحال دارت هذه ال gadget؟ دارت 46500. 500. جماعه، partage، ربي يجازيكم باش نطلعوا صفحه، كل يوم نجيب لكم جديد، وسلام.